من كل جنب، وادفع عنا كل كرب، واغفر لنا كل ذنب. اللهم إنا نعوذ بك من البرص والجنون والجذام، ومن سيء الأسقام، يا ذا الجلال والإكرام، يا ذا الطول والإنعام. اللهم ادفع عنا الغلا والوبا والربا والزنا والزلازل والمحن وسوء الفتن ما ظهر منها وما بطن، عن بلدنا وعن سائر بلاد المسلمين عامة يا رب العالمين. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء، وهو السميع العليم. تحصنا بذي الملك والملكوت، واعتصمنا بذي العز والجبروت، وتوكلنا على الحي الذي لا يموت. اللهم ادفع عنا الوبا، اللهم اصرف عنا هذا البلاء.